السلام عليكم. اللي راه bien ربي يكمل له بالخير ان شاء الله، واللي ما راهش bien مولانا ربي يفرجها عليه. نداء عاجل خوتي، 48 ولايه. اليوم ماشي clash، اليوم ما كاش جمال الدين clash، اليوم اللي نكونوا خوت، نتحدوا اليد في اليد، نحافظوا على دم الشهداء. خوتي كما كاع سمعتوا، اسرائيل تتوعد الجزائر بالحرب. خوتي حنا اسرائيل كي عادي دير معانا حرب ما عاديش ديرها معانا بالسلاح، parce que احنا ما نعترفوش بها. واسرائيل يخمو الرئيس تاعهم هو ابليس بذاته. اسرائيل ما ديرش معنا حرب بالسلاح، الحاجة اللي باغي ديرها لنا راها باغي تنوضها غير بيناتنا، دير الكراهية بين التوارق تاع الصحراء، بين القبايل، بين المبزار، بين الصيفية، بين الشاويه، بين الوهرنا، دير بيناتنا العداوة. خوتي راها باغي تنوضها بيناتنا. القبايل يبقوا يسبوا فينا، حنا نسبوا فيهم، حنا نقول لهم انتم ماشي منا، هما يقولوا لنا انتم ماشي منا، تولي الدبزه غير ما بيناتنا. بني مزاب يضربوا كلش، اقسم بالله العظيم. خوتي اسرائيل راهم مخلصة دراهم كبار، راهم مخلصة دراهم كبار. هذا ال sujet ما درتهاش غير هاك خوتي، نقسم لكم بالله العلي العظيم. راها بالك كاع سمعتوا بها باللي عادي يكون امن مشدد هاد الايام، عادي يكون في المدن الكبرى، parce que الارهاب الاجنبي راه يدعم، راه يمول باش تنوض في الجزائر. بقات غير الجزائر اللي ربي راه حافظها، وربي كيقول لك خليها في طمأنينة وأمان. خوتي بلادنا شكون اللي حافظ عليها؟ ما يحافظ عليها لا السعيد، ما يحافظ عليها لا بوتفليقه، ما يحافظ عليها لا سلام، حافظ عليها الشعب. حنا اللي نكونوا خوت، اللي نكونوا اليد في اليد، اللي نكونوا خوت. خوتي الدم الجزائري ما يطيح حتى واحد. خوتي خويا في هاد البلاد، اختي هي اختك، خوك هي خويا، ما هي امك. تا براني ما يدخل هنايا ويبخس لنا بالشرف تاعنا، تا واحد ما يخرب في اختك، تا واحد ما يخرب في اختي. لازم نكونوا رجال خوتي، نكونوا رجال بحاجة واحدة، ما نتسرعوش. القبايلي هو انا، القبايلي الامازيغي هو انا، الشاوي السطايفي هو انا، كاع العرق اللي في الجزائر هو انا، الصحراوي هو انا، التوارق هما انا. اللي كنتمشوا خوتي بهاد السياسة، حنا كاع ولاد الجزائر، حنا كاع خوت. خوتي حنايا كاع خوت، حنا اللي كنكونوا دم في اليد، نكونوا خاوه خاوه، ما يطيحنا تا واحد. العلام النجمة والهلال ما يبخس بها تا واحد خوتي، ما يصرالناش كيما العراق، ما يصرالناش كيما سوريا. وخوتي ما تتسرعوش، ما تنوضش بيناتنا. حنايا رانا فوتنا 10 سنين السوداء كاع سمعوا بها، اطفال صغار نحرقت في الزيت، خواتاتنا نغتصبوا. اللي نكونوا حنايا خوتي نكونوا مثال، نكونوا درس للعالم، حنا نعطوهم درس خوتي، ما نتقلقوش. نحمدوا ربي كل يوم نديروا صلاة استخاره على هذا الامن اللي رانا فيه. الحمد لله يا ربي، نشكرك ونحمدك. ليك حنا نكونوا خوت خوتي، ليك نكونوا واعيين. كي تخبلت هاد البلاد اقسم بالله العظيم ما يبقوا معانا هادو صحاب الشكاره، devises les valises à Paris. تروح غير فينا حنا، تروح غير في الاولاد المساكين، هما اللي يتعذبوا، هما اللي ياكلوا الكسرة البارده، هما اللي ينحرقوا، هما اللي ينحرقوا. خوتي تفاهموا، ليك نكونوا خوت، ما تخبلش في بلادنا وما تنوضش. كيما فهمتكم خوتي القبايل خوتنا، القبايل des Algériens، هذه اللي باغي نفهمها. حنا كي نجوا القبايل راهم يرحبوا بينا، راهم يرفدونا فوق راسهم فوق عينيهم. انا امازيغي، انا شاوي، انا جزائري. خوتي ما تخبلش بيناتنا، اقسم بالله راهم دايرين تاع اسرائيل راها مدعمه، باش مدعمه les Marocains باش ينوضوها معانا وتبقى الهضرة وكلش. المروك خوتنا، وفي زوج رانا مسلمين، والاسلام والرسول ما يهضرش على القتل يا خوتي. الفتنة اشد من القتل، الفتنة اشد من القتل. ما ليقش خوتي نتقلقوا، ما ليقش نتقلقوا، رانا كاع مسلمين، والاسلام تاعنا ما يهضرش على القتل، وما يهضرش على الاغتصاب، وما يهضرش على الحقره. الاسلام تاعنا اسلام الامن، اسلام السلام، اسلام الطمانينة. خوتي لازم نكونوا خوت ونتحدوا. اللهم اني بلغت كاع ولاد الجزائر، كاع ولاد نجمه وهلال. صاي خوتي اللهم اني بلغت وسمعوا لي. بارطاجوا هذا ال message الله يحفظكم، بارطاجوه بقوة خوتي باش يوصل للناس. انا اللي ندير خير بالكلام، الدال على الخير كفاعله. انت زيد عاوني بال partage باش هذا ال message يوصل، باش هذا ال message يوصل للناس خوتي. اللي باغية يوصل في اقرب وقت باش ما يتسرعوش ويبقوا يعايروا في بعضهم. بعد خوتي خاصين غير حنا بلادنا يدخلوا لها اليهود، يدوا لنا البترول، يدوا لنا الرزق، وشكون ضايع؟ الضايع حنا، هما ماشي ضايعين خوتي. الله يحفظكم، تحيا الجزائر، تحيا بلادنا، تحيا بلادنا. نكونوا خوت اليد في اليد، وتهضوا في رواحكم، كونكم رجال وكونكم نساء. تحيا الجزائر.